يلا نسيم، بعرف تعبان وبعرف هيك، خصوصي مش حلعب. لا ايه مش حتلعب، بس بدك تركض وراي بهيدي اليوم، بس لتعلم ما تقلدني، بس ما اكون موجود. إذا مفتكر ما شفتك امبارح كثير غلطان. إيه بتجيب كيف كان عم يعمل، كيف كان عم يعمل بالدمبل؟ شو؟ كيف كان عم يعمل بالدمبل؟ كيف؟ كيف كان عم يعمل بالدمبل نسيم؟ احضر نسيم تشوف، وحياة الله ما قلنا له، وحياة الله ما قلنا له. هلا بالغلط خيي. شو كنت عم تعمل؟ شو كنت عم تعمل بإيدك؟ اسمع، بس فليت من هون نهار السبت، بس فليت من هون بوم دق لحدا من الأكاديمية بقول لهم القصة كذا كذا، أنا عم برن، صرت عم برن اثنين. لا exactly بحس حالي final أنا. ايه انه أنا final صرت، انه top 3 صرت معكم. انه ايه بتقوم بتقلب الحرف الواحد اللي ما بيعمل معك، أول شيء ما بقى يحكي أهله من هون لكن فل، ما بقى يطلع له ولا دقيقة تليفون. هاي ليه تأخرتي؟ كلنا تعبانين حنان، صرت حكي بهذا الموضوع 300 مرة. أنا ماني مثل الكل، سأل control. ما بيهمني مثل الكل، يعني. في صف الساعة 10، الساعة 10 كوني هون. عندك مشكلة بتقولي لي، بترجعي بتطلعي. okay please. so كانت كثير واضحة معي، قالت لي ما عندي مشكلة، اللي ما بده يعمل ما عندي مشكلة. كل الدقائق تبع التليفون تبعه كان لغى من هون لكن فل من الأكاديمية، بعد في 3 جماع بكون. so ما عندي مشكلة، إذا بدك فيك تطلع، بدك فيك تطلعي، بدك مين اللي بده في يطلع. أنا هيك كان كلام واضح من لا ليك من إدارة الأكاديمية. حتى رأس مش عم، يعني حتى رأس ما انتبه، مش إنه أنا ما بدي، أنا ما دخلني، أنا عم بقول لك أنا بجي بعمل شغلي. 5 أيام يا زلمة تتصح، وحياة الله مش عم، يعني آخر مرة ضربت، آخر مرة وجعتني بقيت جمعة عم بعرج عليها والله العظيم. okay طب لا برافو. نسيم على الاخر، نزال نزال، ما تستحي نزال. اذا نزلت خلص انزل ما عادش تلعب. شو بيك رافائيل؟ ماشي. ما بعرف إذا stress هالقد مأثر عليكم لأنه صرتوا على الآخر، بس لقلكم شغلة عن جد قد إيه مارق علي، قد إيه إلي بعلم sport بحياتي، بحياتي ما مر علي ناس كسلانين هالقد بحياتي، بحياتي ما شايف ناس هيك. يعني مش معقول عم بيعمل push up هون هيك كفى دبدبه لهون عمل معدة. مين هالناس اللي بتحكي؟ بحياتي ما مارق علي هيك. بخلص بيقوم هيك. في 5 بالصف، فيك تعمل أي شيء. أي شيء مثل شو؟ فيك تشوف حدا تاني يعني. في عم شوفكم كلكم. ايه. رافائيل ليك كيفو عملهم كلهم ورا بعضهم، أنا ما بدافع عن حدا، أنا I'm very objective و very strict بهيدا الموضوع. هايدي عملتهم كمان واقفة هونيك بالآخر هون. هي ال push up تبعها. وضع الضفدع. محمد عباس ظهره بيوجعه، اعملهم، عم بيعمل at least، عم بيعمل effort، مزبوط ما له جلاده، مزبوط ما عباله يعمل sport، مزبوط عم بيعملهم، at least عم بيعمل. 3، 2، 1، good. ايه؟ لا تاني هالمرة. Abs push up، abs push up. نعمل push up بس هيك. حلو حلو. Okay. 90 degrés. هيك بنبرم abs هيك، بنرجع push up لتاني ميلة، بنرجع abs اللي هي ال يلا top go. كيف تعملوه؟ الله، استنى شوي. Plank. 1، 2، 3، 4، 5. اوه wow، لسه في plank. Plank. 2، 3، 4 and 5. Good. خبروني. خبروك او حضرت؟ لا حضرت، بس خبروني اليوم بدك تعملنا ترجع يوغا. لا اليوم لا. امبارح شفتك. بكره. حركة حركة شو عملت يعني؟ اذا ما قدرت هنيك روح علم يوغا والله. Okay. طيب هلا كمان نازل شوي على اجري مطعوجين، وعم بضرب، عم شد معدتي، خصري بده يشتغل على كل ضربه. استحالة تسحب من ايدي. ما هي هون الفكرة، انت ما تسحب، بدك تضلك مهدى. 1. حلوة النطة دي. كيف هاي؟ كيف؟ استنى شوي. أول شيء بتقطعش إيدك هيك. تسمع ضهرك فاهم؟ المفروض يعمل هيك مارسيلينو أو لا؟ طبيعي. شو؟ هي الطقطقة عبارة عن شو؟ تحرك عدم تحرك الظهر لفترة طويلة أكثر من سنة. قد ما فينا نعرف. مجنزر. يلا.